لو الحكاية فيها إن فيتو يعني دليل الفكر ولذلك احنا عايزين نحرم اهم الناس اللي افكارنا مغلوطه بطلع قدام النهارده بيروح النهارده الولد الشاب ده الكيوت ده جميل اللي هو كان لما يشوف امه بتفتح فتحه يروح دلوقتي بيروح يمسك بني ادم ويذبحه ويقول بسم الله الله اكبر يا ده بتاعه ربنا